Le salarié، الاجير، كيجي يقرا السبت والحد وكيحط 50,000 و30,000 درهم وكيدي ديبلوم غير معترف به من الدولة. هذا ما كنهضروش على المجانية، ما كيهضر عليها حتى واحد، اللي 30 عام هذه وهي كاينه في المغرب. حنا ملي شدينا هذا الموظف وهذا الاجير وقلنا له اجي تقرا عندنا وغتدي ديبلوم ديال الدولة معترف به وما غتعطي لا 30 لا 50، والارقام اللي كتعطى خاطئه خاطئه. ندوه رؤساء الجامعات مازال خدامه وما كاين حتى شي نيه ديال الربح. تقدر تكون، علاش؟ تقدر تكون مثلا في الدكتوراه 15,000 درهم، تقدر تكون في الدكتوراه. شكون كيتقيد في الدكتوراه؟ فين كاينه؟ فين كاين شي جامعه خرجت 17,000 عندكم؟ عندنا، شوف سيد رئيس ندوة الجامعة، شوف سيد رئيس ندوة الجامعة هو معانا. نهار الجمعة عندنا اجتماع ديال رؤساء الجامعات في مدينة العيون، درناه exprès في مدينة العيون باش نوقعوا على مع السادة رؤساء الجامعات، mais هما كيخدموا بوحدهم. اول نقطة هي هذه باش توحدوا هذا الشيء. Je comprends، انا بالدكتوراه باش نديروا 15 و16 و17، نجاوبك الاستاذه، علاش؟ شكون اللي كيتقيد في الدكتوراه؟ وشكون اللي كيتقيد في الدكتوراه؟ راه اللي عنده bac plus، اللي مهندس، اللي طبيب، اللي اطار، ça veut dire عنده الماستر وموظف به وعنده واحد. واش هو تيعطيه على ولدو؟ كيعطيه على ولدو في la mission، كيعطيه على ولدو في التعليم الخصوصي 3000 درهم في الشهر، كتجي 36 ولا 40,000 درهم. ملي كيجي حنا عندنا يقرا عندنا، غيدير عندنا الدكتوراه، كنقولوا له الله يخليك الاستاذ باش يأطرك كيخصو يأطرك في اطار التوقيت الميسر ديالو، الوقت ديالو خصو يعطيه للطالب. تعطي 15,000 درهم نقولوا بزاف، ولكن licence ما يمكنش نديروا لها حنا.